السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في قناة أخوكم فيكا. الفيديو اللي راح تشوفوه نهار اليوم وين وصلت العصابات الكولومبية في التطور تاعها لتهريب المخدرات. يعني العصابات في كولومبيا صارت تستعمل وسائل حديثة جدا للعمل الإجرامي اللي قاعدة تقوم به، حيث أن وصل بها الحال أنها تصنع غواصات حتى تنقل بها المخدرات. شوفوا الفيديو. De los Estados Unidos! ¡Alto su barco ahora! ¡Alto su barco! ¡Alto su barco! ¡Alto su barco! الناس اللي ما تفهم، هالغواصة اللي أمامكم هي غواصة للعصابات في كولومبيا وداخلها كمية كبيرة من المخدرات، واللي قاعد يلحق فيها هي الشرطة الكولومبية. Ahora! ¡Alto su barco! ¡Alto su barco! Ahora! هنا عم يصرخ ويقول له وقف وقف وقف، وهما شكلهم ما عم يوقفوا، مستمرين، يعني كأنه حاجة ما صارت. ¡Alto su barco! ¡Alto su barco! It's gonna be hard to get on! ¡Alto su barco! شو شجاعة الدركي الكولومبي، يعني صعد فوق الغواصة بده يفتح المدخل، يعني مدخل الغواصة. كفو للعسكر الكولومبي في مواجهة هذه العصابات. أما هنا نصل لنهاية الفيديو. بالنسبة للأشخاص اللي مش مشتركين في القناة، انزلوا واشتركوا في القناة، كذلك خلونا زر الإعجاب على الفيديو. نشوفكم في الفيديو القادم. فيجا يحييكم والسلام عليكم.